السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. الطرق من الوسائل التي أدت إلى الاتصال بين كافة المناطق، وساهمت في تطوير التفاعل الثقافي والحضاري بين الشعوب. ولكن يجب أن تتميز الطرق بدرجة أمان ومواصفات خاصة. إلا أن هناك عدة طرق حول العالم، ذات منعطفات وانحدارات حادة ومتعرجة، ومسارات غير آمنة، وارتفاعات شاهقة ومخيفة. ومعنا اليوم 20 من أخطر الطرق في العالم، كلها طرق خطيرة لقيادة السيارات. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 20. طريق المحيط الأطلسي في النرويج، وهو طريق بطول 8 كيلومترات ونصف، وهو الطريق الذي يمر عبر هوستافيكا، والذي يربط بين جزيرة أفيوري مع اليابسة وشبه جزيرة رومسدال. ويمر الطريق بمجموعة صغيرة من الجزر ذات المناظر الخلابة، ولكن عندما تبدأ العواصف، تهب الرياح والمياه على جزء متعرج من الطريق، مما يشكل خطرا على السائقين. ويمر بالعديد من الممرات البحرية، و8 جسور أبرزها جسر سيتورسي سانديت الحالي. رقم 19. طريق هويز الفرنسي، وهو ممر طبيعي تغمره المياه بشكل دوري، ويقع بين جزيرة نوراموتيه وبوفويري سورمير في مقاطعة فوندي، ويتم غمره مرتين في اليوم بسبب المد العالي للمياه. ويبلغ طول هذا المسار حوالي 4 كيلومترا، ويطلق عليه الطريق الذي يختفي تحت الماء مرتين في اليوم. رقم 18. طريق كاراكورام السريع، الرابط بين الصين وباكستان. ويقع طريق كاراكورام بين العاصمة الباكستانية إسلام آباد ومدينة كاشغر الواقعة غرب الصين، ويمر عبر سلسلة جبال كاراكورام، وهو الطريق الأكثر ارتفاعا بالمقارنة مع الطرق الجبلية الأخرى، ويبلغ ارتفاعه حوالي 1300 مترا. وقد حلت الكوارث في هذا الطريق منذ بداية العمليات الإنشائية له، حيث لقي ما يقارب من 1000 عامل ومهندس حتفهم أثناء العمل في الطريق عام 1966. ويعد هذا الطريق محفوف بالعديد من المخاطر، أبرزها الانهيارات الثلجية، وكذلك غياب الأسفلت في جزء من الطريق الذي يعبر منطقتي جامو وكشمير الواقعتين على الحدود بين باكستان والهند. رقم 17. طريق لوس كاراكوليس التشيلي، يعتبر طريق لوس كاراكوليس ممرا جبليا في جبال الأنديز يربط تشيلي بالأرجنتين، وهو طريق النقل الرئيسي خارج العاصمة التشيلية سانتياغو إلى مدينة مندوزا في الأرجنتين. ويحتوي الطريق على العديد من المنحدرات والمنعطفات الحادة دون حماية الأسوار، والطريق مغطى بالثلج طوال العام تقريبا. رقم 16. جسر إيشيما أوهاشي الياباني، وهو جسر ذو إطار صلب فوق بحيرة ناكومي في اليابان، حيث يربط مدينة ماتسو في محافظة شيمانا مع مدينة ساكيميناتو في محافظة توتوري. وتم بناء هذا الجسر بين عامي 1997 إلى 2004، ويعتبر ثالث أطول جسر ذو إطار صلب في العالم. ولقد انتشر عدد كبير من صور هذا الجسر على الإنترنت، وذلك بسبب ظهور الجسر بشكل حاد جدا من المسافات القريبة. ولكن في الواقع جوانب الجسر تنحدر بمعدل 6.1%، ولكنه يحتاج الحذر عند صعوده والانتباه الجيد. رقم 15. نفق هوليانغ الصيني، ففي سبعينات القرن الماضي قام ما يقرب من 4000 قروي بحفر نفق هوليانغ بالأزاميل في قلب جبال تايهانغ الصينية. ويربط النفق قرية هوليانغ مع مقاطعة هنان في الصين. ورغم أن المنطقة أصبحت شهيرة بين السياح، فإن النفق لا يزال يفتقر إلى الحواجز والمصابيح، مما يجعل دخول السائقين إلى النفق على مسؤوليتهم الخاصة. ونفق هوليانغ يطلق عليه السكان المحليون بالطريق الذي لا يغفر لمن يرتكب الأخطاء، وهو نفق ضيق في بطون الجبال، ويصعب على المركبات السير فيه في اتجاهين متعاكسين. رقم 14. طريق جيمس دبليو دالتون السريع، ويعرف أيضا باسم طريق ألاسكا رقم 11، وهو طريق يبدأ من الطريق السريع إليوت شمال فيربانكس، وينتهي في ديدهورس بالقرب من المحيط المتجمد الشمالي وحقول النفط في خليج برودهو. وهو من أكثر الطرق خطورة في العالم،
فهو طريق معزول ومليء بالحصى، وبدائي للغاية في كثير من الأماكن. وحركة مرور المركبات الصغيرة والدراجات النارية تحمل مخاطر كبيرة، بتعرضها للغبار والطين من الشاحنات العملاقة، مما يؤدي إلى وصول حد الرؤية إلى الصفر. ومن المعروف أن الدببة القطبية يمكن رؤيتها وهي تتجول في ضواحي طريق دالتون، وفي فصل الشتاء يصبح الطريق زلقا وجليديا، إلى درجة أن سائقي الشاحنات يرفضون عبوره. رقم 13. طريق مدواز فيري الباكستاني، وهو واحد من أخطر المسارات في العالم، وهو مسار جبلي مرتفع وخطير، يزيد طوله عن 16 كيلومترا، ويقع في منطقة جلجت بلتستان في باكستان، ويبدأ من طريق كاراكورام السريع، وينتهي بالقرب من منطقة فيري مدواز، والطريق يكسوه الحصى ولا توجد حواجز للحماية، ويصبح ضيقا جدا في نهايته، بحيث يتم عبوره سيرا على الأقدام أو بواسطة الدراجات. ويجب أن يظل السائقون حذرين، حيث من المعروف أن الممر يحصد أرواح السائقين المهملين، وقد تم تصنيفه من الطرق الخطيرة عالميا، بسبب الطرق غير المستقرة والضيقة، والانهيارات الثلجية الكثيفة. رقم 12. طريق سكيبرزي كانيون في نيوزيلندا، وهو مضيق تاريخي يبلغ طوله حوالي 22 كيلومترا، على بعد عدة كيلومترات شمال كوينزتاون، وتم بناؤه في أواخر القرن التاسع عشر، من أجل تمكين عمال المناجم للوصول إلى الوادي الغني بالذهب، وحاليا يشتهر برحلات السياحة للباحثين عن المغامرة. ويجب على سائق السيارات الحصول على تصريح قبل السير عليه، وهو في الغالب اتجاه واحد وضيق مع انحرافات شديدة. رقم 11. طريق سيرنغارليه. يمتد طريق سيرنغارليه السريع عبر ولاية كشمير الهندية على مسافة 443 كيلومترا، مارا بممر زوجيلا الجبلي المشهور، وهو من أكثر الممرات المحفوفة بالمخاطر في العالم، نظرا لضيق الطريق، وارتفاعه البالغ 3000 مترا ونصف فوق مستوى سطح البحر. وغالبا ما تكون الرحلة على هذا الطريق مصحوبة بانهيارات صخرية، أو انعدام حواجز الحماية، ناهيك عن خطر العواصف الثلجية المفاجئة. رقم 10. طريق سيتيليفيو باس الإيطالي، وهو ممر جبلي في شمال إيطاليا، يبلغ ارتفاعه 2.5 كيلومترين فوق مستوى سطح البحر، ويقع في سلسلة الألب في إيطاليا، وكذلك على بعد 200 مترا من الحدود السويسرية، وهو أعلى ممر جبلي في جبال الألب الشرقية. وطريق سيتيليفيو باس مليء بالتعرجات والالتفافات الخطيرة، ويذكر أنه في نهاية الحرب العالمية الأولى كان يمثل حدودا برية بين إيطاليا من ناحية، والنمسا والمجر من ناحية أخرى. رقم 9. الطريق الخامس في تشيلي، ويعتبر أحد أطول امتدادات طريق بان أمريكان السريع، ويتميز امتداده الهائل الذي يبلغ 3364 كيلومترا بالعزلة الشديدة وبحالته السيئة، لكنه يتميز بالمناظر الطبيعية الساحرة لشبه الجزيرة التشيلية، ولكن الضباب الكثيف والتغيرات المناخية وصحراء أتاكاما التشيلية تجعل منه طريقا من أخطر طرق السفر، خصوصا الامتداد الواقع بين إريكا وأيكيكي. رقم 8. طريق كوليما السريع بروسيا، ويمر عبر الجزء الشرقي من روسيا، ويربط مناطق ياقوتيا وماغادان عبر الشرق الأقصى الروسي، وهو أبعد الطرق بين جميع الطرق الرئيسية في روسيا، وغير مجهز إلى حد كبير وخطير للغاية، ولا سيما في فصل الشتاء بسبب تساقط الثلوج بكثافة، والانزلاق الجليدي والرؤية المحدودة للغاية. ويعرف أيضا باسم طريق العظام، حيث تم استخدام الهياكل العظمية للعمال الذين لقوا حتفهم في وقت الإنشاء. رقم 7. طريق كابول جلال آباد، وهو طريق سريع يمتد بين مدينتي كابول وجلال آباد، وبسبب الحوادث المرورية الكثيرة يعتبر من أخطر الطرق في العالم، وهو طريق بين الجبال يحتوي على منحدرات عمودية شديدة الخطورة، وتواجه الشاحنات الثقيلة صعوبة في تسلق المنحدر الحاد، ويطلق عليه طريق الموت، فلقد استخدمه قطاع الطرق في القرن السابع عشر لمهاجمة المسافرين عليه. رقم 6. الطريق الأسترالي السريع، وهو عبارة عن شبكة من الطرق السريعة التي تدور حول البلاد، ويصنف ضمن قائمة أطول الطرق الوطنية السريعة في العالم. وبعض امتدادات الطريق السريع تعتبر مناطق معزولة جدا،
مثل طريق إير السريع والذي يعبر في صحراء نولربور، وأيضا مثل طريق كانين ريستوك رود بين بلدتي ويلونا وهولزي كريك. ووصف هذا الطريق بأنه مصيدة الموت، وتكمن خطورة هذا الطريق في تعب السائقين والجوع والعطش، فتجاوزه يحتاج إلى ما يزيد عن 3 أيام، ولا تتوفر على طول الطريق أماكن لبيع الطعام، باستثناء بعض التجمعات البشرية القليلة. رقم 5. طريق هانا السريع. يمتد طريق هانا السريع على طول 103 كيلومترات، ويربط بين كهولو وبلدة هانا في شرق ماوي، وهو طريق عاصف جدا وضيق، ويمر فوق 59 جسرا، وبه ما يقرب من 620 من المنحنيات على طول الطريق، وكلها تقريبا خلال الغابات المطيرة. ويعود تاريخ العديد من الجسور إلى عام 1910، ولهذا تم إدراج طريق هانا السريع في السجل الوطني للأماكن التاريخية. وفي بعض الأحيان يكون الطريق الترابي في نهايته مغلقا لحركة المرور بسبب الانهيارات الأرضية، وعلى الرغم من أنه مخيف إلى حد ما، إلا أنه ليس طريقا مرعبا بشكل خاص إذا تم السير عليه ببطء. رقم 4. طريق سيتشوان التبت السريع في الصين، ويبدأ من تشينغدو الصينية شرقا، ووصولا إلى لاسا عاصمة إقليم التبت غربا، مرورا ب14 جبل شاهق وعشرات الأنهار، بيد أن المناظر الطبيعية الرائعة تجعل من هذه الرحلة رحلة تستحق المخاطرة. فهو طريق متعرج، ويعد واحدا من أخطر طرق العالم بسبب الانهيارات الأرضية والانهيارات الصخرية. رقم 3. طريق هالسيما السريع بالفلبين، ويعتبر هذا الطريق هو الطريق الوحيد الذي يمكن من خلاله الوصول إلى منطقة ساغادا، وهو الرابط الوحيد بين باجيو والمناطق النائية في كورديليرا، ويعتبر واحدا من الطرق صاحبة أسوأ نظام صيانة في العالم. فهو من الطرق الخطيرة جدا، خاصة خلال موسم الأمطار، عندما تكون الانهيارات الأرضية شائعة، وتصبح الأجزاء السفلية منزلقة. رقم 2. طريق ترولستيغن النرويجي، هو طريق جبلي في مقاطعة مورا ورومسدال في غرب النرويج، يتميز بمنحدراته الكثيرة وانحناءاته الخطيرة، كما يتميز أيضا بالمناظر الطبيعية الساحرة. ويحظر على السيارات الكبيرة سلوك هذا الطريق، وتمر منه خلال الموسم السياحي ما يزيد عن 2500 مركبة يوميا. وبسبب الظروف الجوية السيئة، تغلق السلطات النرويجية هذا الطريق في فصل الخريف والشتاء. رقم 1. طريق يونغاس ببوليفيا، ويبلغ طوله حوالي 60 كيلومترا، ويربط بين مدينة لاباز ومنطقة يونغاس في بوليفيا، وهو أخطر الطرق على الإطلاق، ويعرف بطريق الموت بسبب الحوادث الكثيرة التي يشهدها، ويؤدي المرور به إلى سقوط مئات المسافرين سنويا في الهاوية، وذلك لأن عرضه لا يزيد عن 3.5 أمتار، كما يصعب استخدام هذا الطريق بسبب الأمطار والضباب والانهيارات الأرضية. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة، تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.